السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا صباح أو مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتشوفوا فيه الفيديو. لو أول مرة تشوفوني ما تنسوش اللايك والاشتراك ويكملوا معايا الفيديو للآخر. حرفيا النهاردة الفيديو بعنوان الشغلانة البدرية منسية. اللهم لك الحمد. صحيت النهاردة حرفيا الساعة 6. عارفين يعني ايه الساعة 6؟ مش صاحية بقى علشان خاطر انا ست نشيط او كده، لا انا صاحية علشان خاطر الحر صعب جدا، والكهرباء فصلت، فالواحد كان قايم حرفيا بقى خلاص بيقول احد يا دوب صحينا من النوم كده، نومنا اتقلق وقمت بقى على طول. كنت جايبه الكيس ده كده قبل العيد، لقيته ميلك تشيك، المفروض بنحطه على 250 ملي حليب وكده وبنرجه بس. فقلت الله المستعان اجربه كده، لو عجبني هجيب غيره، وحقيقي عجبني جدا. يعني انا اصلا كان اول مره اشوفه، وجايباه من سوبر ماركت عند بيت اهلي يعني لما نزلت اجازه العيد. ان شاء الله باذن الله لما ارجع بقى تاني ابقى اجيب. كان في منه بالشوكولاته، وكان تقريبا في منه بالكراميل. انا شفت اللي بالشوكولاته ده اللي انا فاكراه قوي. المهم كده حطيته فعلا، هو التعليمات ان احنا نحطه في ازازه على ربع كيلو لبن اللي هو 250 ملي، ونرج كده دقيقتين وخلاص ونشوفه. للاسف بقى جبت المج بتاع الايس كوفي ده، كان يعني كبير، حجمه كبير يعني. كنت محتاجه اجيب حاجه اقل بس مش مشكله. عايزه اقول لكم اللهم بارك، حلو حلاوه مش طبيعيه يعني. عارفين اللي هو ايه، مش خساره في التجربه ولا خساره ان انا اجيبه تاني. طبعا احنا عارفين طول ما الصيف موجود احنا بنشرب بس اكل ده كده، جبنه وبطيخ. يا اما بقى بناكل يعني، والله العظيم هقول لكم دلوقتي. حرفيا الاكل بيقعد يوم واتنين وتلاته. يعني انا مثلا شبه بقيت بعمل اكل مثلا كل يومين، يوم او يوم لا. الاكل حرفيا الكميه اللي كنا مثلا بناكلها في الشتاء في يوم واحد، لا دلوقتي بتكفينا يومين 3 ايام عادي جدا. المهم كده طلعت عند الشباك والدنيا لسه بدري، عماله اقول انا ايه اللي صحاني. بس والله العظيم اتبسطت جدا. كمان خديجه صحيت ما كانتش عارفه تنام برضو من الحر، فصحيت كده رتبت الغرفه، ما كنتش محتاجه اغير الملايه ولا حاجه. ظبطت الدنيا كده ورشيت المعطر بقى بتاعي. قلت كده اجيب البيت من جوه لبره، هو كده كده كان نظيف، ما كانش محتاج اي حاجه، لا السيراميك محتاج يتلمع ولا اي حاجه. ظبطت بس السرير وروقت على الغرفه كده، يعني فتحت الشباك وحطيت معطر. عايزه اقول لكم بقى ما شاء الله الشباك ده هتشوفوا بس الاضاءه بتاعته اللي بيعملها في الغرفه، حرفيا بيبقى منور الدنيا خالص. وكمان الهواء بتاعه حلو، يعني عارفين اللي هو بيجيب هوا طري كده. فلما النور بقى بيقطع بفتحه وبقعد تحته على طول انا وخديجه، حتى من وهي بيبي كنت بعمل كده. فاللهم لك الحمد، خلصت كده غرفه النوم ما كانتش محتاجه حاجه. وكنت مشغله الغساله في الوقت ده اصلا. الحمام برضو كان خد يعني كده، وانا بتوضى اديت له المسحه بتاعته الحوض وقعدة التويلت، وما كانش محتاج حاجه، كانت الارضيه نظيفه وكل حاجه نظيفه. فشغلت الغساله بقى، قلت استغل الوقت. عارفين بقى اللي هو ايه، احنا كده كده شويه وهننام. فقلت اغسل كده وانشر بحيث ان الغسيل ياخد الشمس كلها يعني، يتطهر وكده. وبلم يعني قبل المغرب على طول. دي من ضمن الحاجات اللي انا بعملها في الصيف، عكس الشتاء كنت بنشر بالليل لان كده كده ما كانش فارق كتير. المطبخ برضو كان اللهم لك الحمد، ما كانش فيه مواعين ولا كان فيه اي حاجه، كل حاجه كانت متنظفه. يعني انا كنت منظفه الدنيا قبل ما انام. فكنت محتاجه بس ارش كده شويه معطر وافتح الشبابيك، هويت الشباك بتاع المطبخ وكذلك الحمام، وسبت كده الدنيا كانت رايقه. بس بقى اللي ما كانش رايق عندي بامانه هو الريسبشن، هتشوفوه معايا دلوقتي. انا اصلا اليوم كنت صاحيه وناويه ان انا اخرج واخرج خديجه، لان حرفيا قاعده في البيت بتخليها عصبيه بطريقه رهيبه، وهي حرفيا قطع اكل. بصوا بس يعني، قطعت لها خياره وقلت بس هسيبها كده اجرب هتاكل ولا مش هتاكل. حرفيا مسحت بيها الارض، بقت تدغدغهم وترميهم. فما كنتش عارفه اعمل ايه بصراحه. عارفين انتوا لو انا مش عارفه اتعصب، انا مش عارفه اعمل حاجه معاها. فسبتها كده، قلت بقى ايه، اعملي اللي انت عايزه تعمليه. كده كده غرفه الاطفال محتاجه برضو تتلملم، محتاجه تتمسح يعني، فيها تراب كده بسيط. بس مثلا التراب هتلاقوه على الفريزر، على التلاجة. لكن ملاية السرير نظيفة، مفيش حد كده كده نام عليها، ما بغيرهاش مثلا غير لما يكون مثلا حد جاي لي، ماما جايه هبات عندي كده. هي دي بس الحالة الوحيدة اللي انا بغيرها فيها، او نكون مثلا احنا هننام فيها. فبما اننا كده كده في الصيف ما بنقربش منها، شبه حرفيا ما حدش بيقعد على السرير حتى، فما بغيرهاش. عارفين بقى اللي هو ايه، بحافظ على عمر الملايات وفي نفس الوقت مش مضطرة ان انا اعملها، هو نضيف.
ومثلا ممكن انفضه من وقت للتاني ما دام محدش بيستخدمه خلاص. هنا كده زي ما كنت بوريكم كان الواحد عارفين بشاور عقلي ادخل انام تاني ولا ايه. قلت لا خلاص بقى صحيان بصحيان. عملت سندوتش جبنه كده، والفينو حرفيا كان من اليوم اللي قبلها، فكنت حاسه ان هو بيفرول كده وانا بحط فيه النوتيلا. انا طبعا مش بستخدم نوتيلا، بستخدم اللي هي بتاعت دريم دي، جميله وان شاء الله هعتمدها الفتره الجايه، يعني مش محتاجه اجيب نوتيلا خالص. ما بقول لكم في حاجات بدايل للحاجات بتاعه المقاطعه حرفيا حلوه نفس الجوده ويمكن احسن كمان. في حاجات بقى فعلا الواحد ما بيلاقي لهاش بديل، بس ما علينا يعني حاجات نقدر نستغنى عنها. المهم حطيت شويه شيبسي كده، كنت حاسه ان انا محتاجه احدق، وخدت ازازه الميه المتلجه وطلعت قعدت في وش المروحه حرفيا. وقلت بقى يعني هي خلاص بقى زهقت، فالكهرباء جت، فيلا بقى عايزه تستحمى على الصبح. فبصراحه رحت مليالها البانيو بتاعها وحطيت لها الالعاب بقى وعملت لها رغاوي بالصابون كده. وقلت بقى اطلع اشغل الرؤيه الشرعيه، لان حرفيا حاسه عارفين مش هقول لكم بقى طاقه البيت ومش بس، هو الجو العام مش حاسه الطف حاجه. كنت سمعت كده حد بيقول ان المفروض لو جالنا ضيوف او حد دخل بيتنا لازم ننظف بعد هو ما يمشي، ونشغل قرآن علشان انت بتبقاش عارف نية الشخص اللي عندك ده ايه. فالموضوع فعلا يعني عارفين بدأت احس بيه قوي، يعني في ناس كده بتدخل لا انت فعلا لازم تنظف مكانهم، انت فعلا لازم تروق مكانهم وتشغل قرآن في البيت، لان فعلا سبحان الله يعني اللي في النفوس ده مخفي. فمن ضمن الحاجات بقى اللي انا بقيت اعتمدها بصراحه الرؤيه الشرعيه، بقيت احب اشغلها كده في البيت، واشغلها اللي هو بشغلها بعلي الصوت بحيث الدور اللي تحت كمان بيبقى سامع، اللي هو البيت يبقى الصوت في البيت كله. فبما ان انا كده كده فاتحه الشبابيك كلها، فقلت بقى ايه يسمعوا لو في شياطين في البيت كلها اطردها لهم يعني معايا. المهم شغلتها كده بقى وقعدت اعلي بصراحه، وقلت الله المستعان بما ان هي كده كده في الحمام. انا بس بخاف منها ليه؟ لان هي بقى ممكن تقف تقعد ترمي ميه بره، فبخاف تقع ولا حاجه. فبفضل كده رايحه جايه عليها. بس المهم بقى قلت ايه هتوكل على الله كده. كان الجزء ده مكان ما احنا قاعدين حرفيا النمل قرب يشيلنا من فتافيته وبواقي الاكل، وهي بتمضغ وترمي، ما بتاكلش يعني ما بتبلعش، بتمضغ وترمي بس. فشلت الجزء ده كده، وكان الجزء اللي عند السفرة مش محتاج يتشال، يعني مش محتاجه اشيل الكراسي واشيل الترابيزه وكده. فرفعتهم بقى على اقصى حاجه ممكن ارفعهم، الجزء اصلا صغير خالص اللي هو تحت الترابيزه، بس ما كنتش محتاجه بصراحه ان انا اشيله. فبدات كده بالموب بقى امسح، وانا حرفيا عايزه اقول لكم والله العظيم اللهم بارك فعلا، ولا ترابايه ولا ترابايه بتتساب. والوقت اصلا نفسه بننجز، هو الجردل بمسح الجزء اروح من الشفاه وخلاص على كده، ما بحتاجش بقى اعمل 100 حاجه. وشايفين اللهم بارك اللمعه اللي سايباها في السيراميك شايفينها اصلا من الضوء. بدات كده بقى ارفع الستاير وانجزت اللهم لك الحمد. خلصت كده الريسبشن وسيبته بقى يتهوى. طبعا كنت رايحه جايه عليه عشان خايفه تعمل يعني ايه حاجه وانا مش بص عليها. فاللهم لك الحمد سبت الارض كده، وهي حرفيا الارض اصلا نشفت في هوا، عارفين اللي هو من كتر الشمس والحراره، لان الجزء اللي فيه الكنب ده الحيطه اللي ورا الكنب دي البيت اللي جنبنا مش باني، يعني مش باني الدور اللي هو الموازي ليا ولا اللي تحتيها كمان. فالشمس بتفضل ضاربه فيه حرفيا طول النهار. لو حطيتوا ايديكم على الحيطه لا الحيطه درجه الحراره بتاعتها عاليه قوي. فاللهم لك الحمد نشف كده وفرشت على طول، ومسحت بقى الاسطح فوطه فيها كلوريكس الوان وبمشي بيها على طول. فاللهم لك الحمد. يعني ما بتاخدش وقت، هي الفوطه ببلها واحط عليها شويه كلوريكس الوان وبمشي على طول. بعد كده بقى ارش الكثير من المعطر، طبعا اصلا المعطر بتاع الشيكاتي ده خلص، فحطيت المعطر اللي هو بريحه النظافه اللي هو المفروض ان هو معطر يعني ارضيات او كده. بس انا بصراحه بقيت استخدمه جو، بحبه قوي، بحبه وريحته حلوه، وفعلا ريحته بتفضل ثابته بقى. بفضل كده رش عارفين على كل حاجه، يعني اللي هو على المفروشات على السجاد على الستاير حتى المكرميه هرجع وارش عليه. ريحته بتفضل ثابته قوي، بالذات في الورد على الجلد. فاللهم لك الحمد. لا من الطف الروايح بصراحه اللي انا حبيتها. لو تعرفوا ريحه تانية ممكن ترشحوها لي، بس انا بصراحه عارفين حاسه ان هو انا هعتمده فتره طويله قوي لحد ما تيجي حاجه تخطفني تاني. طبعا اللهم لك الحمد. كان كل ده لسه عماله اتحايل عليها يا خوخه اخرجي، لا يا بنت اخرجي. وبصراحه انا عارفين مشفقه عليها والله، لسه ما صلحناش التكييف، فاحنا برضو ما بنعرفش ننام غير لما المروحه تبقى متسلطه علينا. المروحه متسلطه علينا نقوم مسكومين زي ما انتم شايفين كده وبنخنف.
فبصوا حريت الصلاة كده، عارفين بقى عايزة احس ريحة نظافة، اي ريحة انتعاش. عارفين بقيت مشغلة المروحة على اخرها، كنت عايزة اجيب المروحة التانية بس بخاف احطها. آم، المفروض ان هو في حاجة اسمها شبكة حماية كده بتتباع في محلات الادوات المنزلية، بس انا مش لاقيها لحد دلوقتي، فادعولي كده ان شاء الله باذن الله الاقيها اجيبها علشان اقدر احط المروحة كده وانا مطمنة، لان هي والله حرفيا بتقعد تغص فيا كده، اللي هو انا هدخل ايدي بقى شوف انت هتعمل ايه. فزي ما انتم شايفين كده انا زنقه المروحه كده قافله عليها بكراسي السفره عشان ما تعرفش توصل لها خالص. المهم كده اللهم لك الحمد بقى قفلت الاضاءه خالص، واعتمدت بقى على النور اللي جاي من الشباك، وحرفيا الستاير الفاتحه دي بتخلي الضوء يدخل كده. فاللهم لك الحمد القعده عارفين بتبقى لذيذه كده، اللي هو الضوء زي السكر كده. عارفين انتوا مش محتاجين تنوروا اي حاجه خالص لحد حرفيا بعد المغرب. المهم كده قعدت تصوت، حرفيا تصوت بعد ما حطيت الموب وخلاص كنت هنضف غرفة الأطفال. فضلت تصوت مرضيتش تسكت. نزلنا بقى، كان الوقت ده قبل المغرب، نزلنا وجينا على يعني نزلنا حتى على العصارة شربنا شوية عصير، وبعد كده روحت المكان اللي هو جنبي ده، كانوا منزلين عروض على المجات بتاعت شي ان، تقريبا كان واصل ل65 جنيه. فروحت بصراحة قلت لا اجيبه، يعني اللي خلاني اجيبه ب130، اللي هما الاتنين دلوقتي بسعر واحد. بس روحت لقيتهم ما جابوش في الفرع بتاع فيصل، كانت الحاجة في فرع امبابة. قالوا لي بقى تعالي تاني يوم، بس انا بصراحة ما كنتش قادرة. لقيت الطبقين دول كده لقيتهم ست مع بعض، كانوا عاملين تقريبا 130 او 130. فحسيت شكلهم لطيف كده، قلت والله حلوين قوي، يلا على طول نغسل ونحط فيهم الاكل على طول، اعمل فيكم الغدا النهار، انتوا النهارده معمولين للغدا. وجبت الاكياس دي لان هي فعلا حرفيا بتنفعني قوي. اي شويه بواقي اكل اي حاجه بخاف تنشف في التلاجة بغطيها نص بطيخه اي حاجه. فبصراحه ما شاء الله شغال معايا، وكمان الحجم ده كنت حاساه اكبر شويه. المهم طبعا عايز اقول لكم بعد ما نزلت وطلعت حرفيا كنت حاسه بنشفان ريق غير طبيعي. الجو صعب، عارفين صعب في الشارع، برغم ان احنا نزلنا قعدنا وشربنا عصير في الشارع، بس لا هو الجو صعب. المهم كده بقى دي من اكتر الطرق الحلوه قوي في الايس كوفي. عايزه اقول لكم بقى ما جبتش دانيت، دانيت طبعا تبع شركه دانون، فجبت كده بتاعه جهينه. حرفيا لا مش نفسي، عارفين بقى اللي هو فعلا انتوا مش نفس الكفاءه، انا لازم اجيب حاجه غيري. فحطيته كده مع الحليب. قلت كده كده مش هينفع يعني مش هتأثر قوي لان انا كده كده مش هاكلها على طول. فحطيتها مع الحليب كده، وبصراحه خدت الكوبايه وطلعت. عارفين اللي هو بقى اخد نفسي احد احد. طبعا انا بس بوريكم نبذه عن التراب اللي كان في الغرفه. هو جاي للاسطح اللي فوق، عارفين السرير نفضته، وفي نفس الوقت بقى شلت السجاد والجردل. كده كده كان فيه الميه بالكودوريكس الوان بالمعطر، ما كنتش محتاجه اعمل حاجه. هو انا من ساعه ما دخلته قبل ما ننزل ورحت بقى شايله السجاد بقى، وقلت ادي الارض مسحه، وكده كده مش هغير ملايه السرير ولا حاجه، هي الدنيا كده كده نظيفه الحمد لله. فخلصت كده وهي بقى بدات تترازي فيا، ترمي عليها البلالين ترمي عليها الكور. انا عايزه اقول لكم بقى شويه البلالين دول احنا لو ما نفخناهمش ممكن نقعد في نكد كده ساعتين او سنتين على حسب المده. المهم حطيت لها الالعاب بتاعتها كده في الباسكت وظبطت الدنيا. وبصراحه كنت يعني عارفين اللي هو ايه، انا مسحت الاسطح مسحت السرير مسحت شباك السرير مسحت كل حاجه، بس مش هغير الملايه. عارفين لا انا بقى ثابته على موقفي. فحطيتها حتى بقيت عماله اقول طب ما انا كنت غيرتها، بس لا مش محتاجه اغيرها. يعني عارفين بقى اللي هو ايه، محدش بيستخدمه، فحرام بصراحه ان انا ادوب الملايات في الغسيل. لان انا مثلا هتلاقوا السرير الكبير حرفيا هي الملايه اخرها تقعد يومين ثلاثه ده في حاله ان انا الكيسين بتاع المخده اللي بننام عليها بنشيل، يعني بشيلهم اخرها يوم اشيل استخدم كيس، ويوم الكيس التاني، وممكن اشطف اطلعهم على الغسيل على طول. فالمهم كده الحمد لله خلصت الغرفه دي كمان. وعايزه اقول لكم بقى عارفين اللي هو الدنيا لسه منوره، احنا نزلنا وجينا على طول، هي حرفيا نزلتنا في الحر من كتر ما هي مش طايقه تقعد في البيت. المهم كده كنت اصلا سلقه اللحمه قبل ما انزل، فملحتها كده ولعت عليها دلوقتي وملحتها، بس كانت محتاجه اللي هو غلوه واحده بس. وقلت بقى انشف الميه اللي فيها واخد الشوربه بتاعتها. وحطيت كده شويه سمن وعملت الرز على طول. عارفين اللي هو ايه، سريعا سريعا كده. هو اسهل حاجه دلوقتي ايه، الفته شويه رز ابيض بقلبهم. والله حتى كمان ما حطيت سمنه للرز، استخدمت زيت ذرة على طول. حطيت حته سمنه بس كده لفص الثوم ده، ونزلت عليه بخل وشويه البهارات، وبعد كده نزلت بالصلصه على طول. وحرفيا دي حله دي اصغر مقاس،
فانتوا متخيلين اصلا انا عامله ربعها اللي هو على قد الاكل، لان حرفيا الواحد مش مستني حاجه كمان يعني فاهمين تبيت مني. المهم احاول اديها رز، ابدا ابدا عايزه مكرونه يا بنتي، كل رز ما عايزه مكرونه. بابا قال لي بعمل لها اللي هي عايزاه بس يا رب تاكل. المهم عملت العيش كده على طول وحطيت له هو بقى ياكل الفته واللحمه، حمرتها كده وعملت لها هي طبق المكرونه ده. وحسيت ان هو لا ابيض كده مش هينفع، شكله مش هيبقى حلو في التصوير. واكتشفت بقى ان الكاتشب اصلا حار، فقلت كده كده مش مهم اكله انا بقى، هو ياكل فته واكل انا الطبق ده، واعمل لها طبق يعني احط لها طبق تاني بصلصه خفيف كده كده، هي مش محتاجه صلصه تقيله علشان بس الكاتشب طلع حار. فاللهم لك الحمد. انتوا شايفين طبعا ان انا استخدمت الاطباق على طول، عارفين ان هو ما كانش عندي صبر. انا حرفيا ما كانش جاي لي صبر ان انا استنى ما استخدمش الاطباق. انا عايزه اقول لكم اللهم بارك هي حلوه قوي، والخامه بتاعتها كمان حلوه. فبصراحه ما عارفين اللي هو ايه بحس كده ان انا لو ما اشتريتش حاجه هتقرص في ايدي. المهم كده بعد ما اتغدينا وغسلت الاطباق على طول، قلت بقى انضف الحوض اول باول. حطيت كده على الليف اللي انا بستخدمه في غسيل المواعين ميه بتغلي بخل بشويه صابون، وحطيت كده عملت لي بقى كوبايه نسكافيه. كان الجو حرفيا يا جدعان حر، وانا محتاجه اشرب حاجه تظبط دماغي. كان الصداع لان انا كنت متخيله ان احنا هننام، ما نمناش. يعني عارفين بقى اللي هو ما فيهاش نوم، هي مش راضيه تنيمني مش راضيه تريحني. عارفين اللي هو انا مش هريحك. فالله المستعان. دخلت كده على البوتاجاز بقى، كانت الشوربه اصلا اتدلقت، الحله كانت فارت، فكان منظر البوتاجاز زي ما بوريكم كده. لبست الجوانت ده وحرفيا اللي هو لا بيفرق بقى، ايدي على الاقل مثلا ما يعني ما بتتمليش من البلاوي اللي البوتاجاز فيها، لان البوتاجاز بيحتاج دعكه والتانية. فاللهم لك الحمد كده كل حاجه بقى كانت بتلمع. عارفين اليوم اللي هو بجر فيه يخلص عارفين اللي هو بقول لكم فعلا طويل قوي مش عايز يخلص. وفي نفس الوقت انا خلاص كنت صدعت حرفيا من كتر الصحيان ومن الحر. عارفين الدوخه اللي بتيجي دي، وانا اصلا من ذوات الضغط الواطي، فما اقولكوش بقى. كان الله المستعان اللي هو عماله انضف، وفي نفس الوقت انا عارفه ان انا يعني هنام واصحى تاني يوم مش قادره اعمل اي حاجه. فما كانش قدامي حل غير ان انا اشطب المطبخ واشطب البيت كله، بحيث ان انا ابقى صاحيه. بس ايه، لو الريسبشن هيتعمل ماشي، هنغير ملايه ماشي. وحرفيا خديجه يعني ما خلتنيش اكمل. يعني عارفين اللي هو ايه، دخلت راحت، كان في ايديها حته شوكولاته، راحت داخله بصوا عجنتها كده في الملاية اللي هي البيضة بتاعت غرفة النوم. فاضطريت طبعا ان انا اشيلها واشغل الغسالة عليها. فالله المستعان. خلصت كده المطبخ كمان اللهم لك الحمد. عارفين بقى اللي هو الترويقه اللي هي فعلا بعد الاكل دي بتفرق، مهما كنت مثلا بادئين اليوم نظيف، ما احنا خلاص استخدمنا المطبخ، فما كانش قدامي حل بصراحه غير ان انا يعني انضفه. وخلصت كده بقى ورشيت شويه المعطر بتوعي، وقلت بقى الله المستعان يا خديجه نامي. اللي هو لا، طب هنعمل ايه هوريكم دلوقتي. عارفين اللي هو بقى مش عايز تسكت، وفي نفس الوقت اللي هيشغلي لي العيد. يعني انت عيد ايه دلوقتي اللي هيشغلي لي العيد؟ فدخلت يعني خرجت كده، كنت مشغله لها اغنيه جانا العيد اهو جانا العيد اهلا بالعيد، اغنيه اهلا بالعيد. شغلتها لها كده وحرفيا بقى خلاص يعني استعجت واحده يا بنتي نامي. اللي هو ابدا انا قاعدالك يعني قاعدالك. وانا حرفيا لما بكون عايزه انام وما بنامش النوم بقى بيطير من عيني، فبفضل قاعده كده قاعده مصدعه بس ما بعملش حاجه غير كده. فسبت لها ورحت مسرشه لها على العيد جانا العيد علشان كل الاغاني يعني هي نفس الاغنيه على كل الفيديوهات، كل الفيديوهات تجيلها عشان اخلص. عارفين اللي هو كله ورا بعض. المهم كده دخلت على التويليت قلت اللهم المستعان اما نضفه بقى عشان ننام كده ونصحى يبقى اصلا الحمام نضيف كمان مش محتاجه ان انا اعمله الصبح. فغسلت القعده بتاعت التويليت كده. انا عايزه اقول لكم يعني انا حرفيا من اكتر الحاجات الحلوه اللي انا بعملها ان انا بغسله وبسيبه فتره، اسيبه بقى ربع ساعه نص ساعه على حسب ربنا ما بيقدرني. حتى تلاقوا الرغوه مش قد كده بتهبط، بس بيبقى تنضف التنظيف التمام. لان انا كمان بعتمد ان انا احط كلور او كلوريكس الوان، يعني ببدل كده بين الكلور والكلوريكس الوان علشان خاطر طبعا الرغوه والتعقيم والنظافه. عايزه اقول لكم البتاع ده معفن ما تشتروش، ما بحسش ان هو بيزود ريحه ولا اي حاجه. وشايفين اول ما حطيته حرفيا بقى بيسيل في الحمام. فلو بتستخدموا نوع معطر كده لقعده التويليت حلو يا ريت تقولوا لي عليه. طبعا برضو كنت غاسله الحوض وغسلت الحيطه اللي جنبه كده وجنب الدش. قلت بقى علشان خاطر ايه انضف الحيطه خالص. زي ما انتم شايفين اصلا حتى الحيطه كان عليها شعر، فالله المستعان بقى.
اديت لها التلميعه التمام بتاعتها، وبدات اشطف كده الحيطه واحده واحده. واللهم لك الحمد بقى. كان خلاص عارفين بقى اللي هو خلاص خديجه بقى نامي بقى، اللي هو خلاص حرام عليك الساعه داخله على الساعه 2. فالله المستعان خلصت كده، واديت الحمام بقى اللي هو الدعكه التمام بتاعته. كان اللهم لك الحمد حرفيا هتشوفوا بينور في الضلمه. انتوا هتشوفوا دلوقتي لما اطفي النور. عارفين والله العظيم يعني برغم ان انا كنت صاحيه متقدره، بس والله حسيت اليوم اللهم لك الحمد لا مليان انجاز. عارفين عملت كل حاجه، شغلت الغساله وهي الملايه اللي قلت لكم عليها لتتها حرفيا، لتتها لي بالشوكولاته. فالله المستعان خلصت كده، وقلت بقى مش مشكله ابقى اشغل الغساله تاني يوم، لان انا بصراحه عارفين اللي هو صاحيه متقدره وهنام برضو وانا متقدره. شايفين حرفيا السيراميك والحوض بيلمعوا في الضلمه. طبعا قلت بقى لازم اروق على نفسي بقى واعمل الاجواء بتاعتي. جبت بتاع الايس كريم دي وجبت كام شوكولاته كده، والحمد لله يا رب. وبكده يكون روتين النهارده انتهى. يا رب يكون الفيديو كده خفيف ولطيف على قلوبكم. اشوفكم ان شاء الله باذن الله في فيديو جديد وروتين جديد. دمتم في رعايه الله، دمتم سالمين، دمتم امنين ومتهنين ومبسوطين يا رب في بيوتكم. وربنا يرزقنا يا رب الوسع، ويرزق كل واحد البيت اللي هو نفسه فيه. اشوفكم على خير ان شاء الله باذن الله. مع السلامه.